السلام عليكم متتبعين قناه ياقوتتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، ولقاكم هذا الفيديو في كامل الصحه والعافيه. اليوم جيت للسونتر والجو غزال، قلت علاش لا ما نجيبكمش معايا تشوفوني فين غنمشي وترافقوني. اللي اول مره كيشوف الفيديو ما ينساناش بلايك وبارطاج فضلا وليس امرا. كما قلت لكم الجو غزال فن رائع. خليكم معايا، غادي نبدا واقيلا ندخل لهاد هيما هادي من المعجبين تاعها، غنشوف الجديد، فخليكم معايا. انا عزيز عليا مره نجي كيجيبوا حاجات زوينين كما كتشوفوا. هذا هو المحل هيما. علي عاود رجعت كما قلت لكم هما زوينين عجبوني بزاف من كاس الحرف تاعي. انا ما عرفتش اش كان، نبقى منه والو، شو بلايص خاويه ما عرفتش اش كان تمايا. كاين بفرنسا هذا تاع الفيديو لهم برومو مكسرات مخلطة. مازال عندهم 10 هادو مكسرات. بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم عيد الميلاد يقدروا يجيو لهنا يتقداو بزاف الحوايج. كيكون عيد ميلاد ولا شي حاجه عندك ما تسوقي حاضر، كاين كلشي، كاين دي بونبون هادو
الطفولة هادي تاهي زوينة كتعجبني. الإنسان يدو شي حفل ولا شي حاجة كيتقبل أنه يدفن كيما هذا باللون أو كيما هذا. كيما هذا بالألوان. نتمنى يكون الصور واضح. الصور هذه سهلة. باش تزور الحارة. هذه بلاصة الزيادة الصغيرة أو ما عندهم داكشي زويون بحال هاد لي دودو هادو كيعجبوني، كاليتي تاعهم زوينة. منكونش نفس ندير هنايا كاليتي زوينة. في الألوان زوينة اللي عندهم. دوك المنطات مزيانين بحال الأطفال في السهر. البلاصة اللي فيها الألعاب تاع الأطفال باش زوين عندهم هاد الألعاب كلشي ملعوب. كاع الألعاب كلها